مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. راح اسويلكم كيكة الخلاط. هنا عندي گلاص من الزيت، گلاص من الشكر، گلاص ونص من الماي، وملعقتين قهوة وملعقة فانيلا، و4 ملاعق من الكاكاو، و4 ملاعق من الحليب الباودر، و3 بيضات. وراح نخلطهم كل زين. هاي بعد ما خلطتهن راح اضيف عليهن گلاصين ونص من الطحين وظرفين بيكنج باودر ونخلط. كيكة كلش طيبة وكلش هشة، راح تستمتعون بيها. وهذا القالب دهنته بزيت وراشته بالطحين. حخلي الخليط بيه بالفرن الخانة الوسطى على درجة 150. هنا بعد ما طلعتها من الفرن زينتها بالصوص النوتيلا والبستاشيو. ان شاء الله هذا الفيديو راح يعجبكم، ان شاء الله الكيكة استمتعتوا بيها. وهسه راح نشوف شلون هشاشتها، شو اوصف لكم، والريحة تخبط. هذا شكلها النهائي. وهاي الكيكة بعد ما قطعتها هسه راح نشوف الهشاشة. يابا شوفوا الهشاشة والريحة، ما أوصف لكم. إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، ومع ألف سلامة.